سلام فتواتن كبراتنا اد يوتيوب channel تخاتلتي لمون كم تلمود اب سوشيال ميديا ازراراب زلو زعباتات حيزنا مصينا لنا زي channel زي حدش انتخونكم سبسكرايب باركي ترسعوا ناي channel زي بيتسب تخونكم دما لايك بمغبار جمروا وز فيديو زي اسكي لا مدبنا كبلكم فاميلي ديمتيوس سلمنتاي حجي سبا كيبرود اونازبل زلو هاغرو تفرس كم زلا زفلت منغستي امو داتا دقيق زغبرو فنطرطر لك خمزه مينستر غدات وطا اثيوبيا دبلوماسيኛታት አኪቡ ዝገበራ زاغر تفق زلا بسنك خالوتيو فلوط الناتبل بتحد مداي دما انت خيلكم عرقنا تمحصن ود بشاشان تلاخطنا بستفلالي ميدياتات نغربو اي تحازنا نيرترا خنطحراينا بلوكو تخونو ابا غراو مدرخات كن بجاهم نيرترا عقبلولنا تروخ مشنالا لمنولنا ازراربونا خبليوم سمعوا زلو شعبيا اغنور زختتا بروسبيريتي بارتي تمتني قلص بلن نختبلو نبحلولو يا زلا كم زي انت الى شعبيا من لسله يخونينا بزح فتينا يكونلان انا جن نود تيموثيوس بتدرجو كملسو ليه. The first factor is the desire of the Eritrean government to have an Eritrea that is sovereign and independent. أمونغو إرتران إثيوبيان زقاتم تدقاقام وطري حموش تمسرتاو تنقضات كم زلوويو تيموثيوس زارب كل دما بسنكي إرترا مخانيز مدر إثيوبيا نزبي إرترا قزيات افشفا عددا موتن سدتن زقبرت هاقر مخانا زر السعسب زلويز مصلو اتوما بكدمي خوفيلوم بوش طلبهم الناس حقو السمعو وزنبور دبلوماسيኛታቱን انت عينت حسور سبيو قزينا زغات للنابلو وخمز نبورو فلوتي نتستغسو نتمتات كن ملسو جزينا متفاس لزغونه نتن مسرتاو عن قدايات كن كندسسن. Both officials and social media personalities affiliated with the Eritrean state اتي قداماي روقاي منغست ايرترانات ان لوعلاويتنا هاجر كتكون النادلي جن كابوليتيكا اثيوبيا دما ربحاتات كتركب يدليا سبب سلطان منغست ايرتران نطفت محبراو ميدياتاتن اكتيفيستن زيان عيو اب كل قدات اثيوبيا ريتو يهبون قداي اثيوبيا زملكتهم غيرهم بموساد اوشتاو بوليتيكاو قدات اثيوبيا بنطفت كواسو يدلي مخانومي تحدث صقم يبل قتلو ايرتراويان اب قطبا اثيوبياون اجتا وي ستيك كم زلوم يمزامنو يبل تيموثيوس اتناتي اتنات كادما نايكلتينا يزبل بهيل بمذكر دما ايرتراويان نوطبا اثيوبيا خنقصاصر كم ندل خرد يفتن نتقداينا بدحريت مليسو دما ازر رأيازي كاب قدمي 1998 كم زنبرن كساب حجي قصل كم زلون يغلص از غلالصا كم ناي غبرو اسرات ام مصحفو كومو يزبل ابز اوان زمرحت بلصقنا بتوم نزب تግራይ بحدقاتيوم مسؤوز تصقعو خم ጌታቸው ረዳ ጻድቃንን غبرو اسراتن زامسلو حسرات سبات كساب كندي يصلوخم زلو زريو ناتي زبلو حساب زيبلو زيبقع منغست مخانوخا كاب زربو كتردا ايتشغرن مغنياتو قالات غبرو اسرات بدحريت سلازلو. The desire of the Eritrean government feel entitled to take positions, provide opinion and even actively engage in Ethiopia's domestic political matters. ኤርትራ ናጻን ሉዓላዊትን ሃገር ክትከውን እናደሌት ካብ ፖለቲካ ኢትዮጵያ ድማ ረብሓታት ክትረክብ ትደሊ ወይ በኻላ አዘራርባ ንፖለቲካ ኢትዮጵያ ክትቆጻጸሮ ትደሊ ዝዓይነቱ ናይ ቆልዑ ዘረባ መበገሲ እንታይ ምዃኑ ርዱ ጠንቂ ውሽጣዊ ፖለቲካዊ ሕምስምስ ኢትዮጵያ ናብ ኤርትራ ከተልግቦ ምፍታን لكع خند قطر هزبا بمليونات زغطر شجرات بوليتيكا زلوا هاجر سلامات تزريقو سبات كاب حدا خلل نافت خالق كلل كنقساقسو زي كقولوا لا هاجر كاب غزينا بغزي شتا تحت بالزل هاجر نود قتا خمنا ايرترا زامسل حيال منغستي متتتاو زد ليونا يكونن بعلو منغست بروسبيريتي نحد حدو زقاچو مدرتات الناسمع نزب اثيوبيا للشابيلون كله ارتفيشال زناب نزن بالنا ندادو صينا درون سريحنا معبال قطبانا عالم اقريمنا بله نزب اثيوبيا خم هصان እንዳተጻወተሉ ንውድቀት ፖለቲካ ኢትዮጵያ ናይ ኤርትራ ምትእትታው እንታይ ይድልዮ ቲሞቴዎስ በቀደሙ ፖለቲካ ኢትዮጵያን ፖለቲካ ኤርትራን መሰረቱ ኮነን በይኒ ناتنا بعلنا نمرح خون كله نا إثيوبيا ومنغست مريح ويفلتني ها كم زغبورو بزبلو كالوت حيلتات زور بوليتيكا وغزو يزلوا إثيوبيا سقم علني تبل انتهون كاتيموثيوس مستم بقاعد زوخا زلو كم إمارات زعمسلو حيلتاتي خات زارب
أبز إجر مجدنا ما الرمتاون كتكون أبز حلف فيديونا نايزي غانين ناي إمارات النازوت أنا يا سئلي ناتو خمزي كونت بزي أخت الرم نمحسن انت تيرترا خب قطبا إثيوبيا خت من زيعات تدلي زسمع قالت تيموثيوس مسحق طرايل كاخ حلف زقبوي قبل لما نتهاجر انت يكت من زع تخل تمال قداماي مينستركا اود بحسب كنت خلوز حسبنا لمينا زمصانا يوكرين جنريترن منغست ايرترا يدليون يلو مليسو ودي ملكان منغست ايرترا ايكون اندو تحابي قطبا إثيوبيا خمنزع نتي بجهدو استوهبون صيره زيمصاكو يدلين يلو زملس بدرجه عالم تمسكرلو ابر سمرقوسا زامن منغستي كمتي هزام بشاشا بايتو هاغورو لنفس وكف صقم إثيوبيا ناب شعبيا خصقعو زفتنه تيموثيوس ونكم يخبر زفتن انق دخنت إثيوبيا بعلو منغست إثيوبيا يو 4 نطبي تيموثيوس يغتل. Another problem is the tendency of the Eritrean leadership to present itself as an instrument for all forces having hostile intentions against Ethiopia. مريحنت منغست إيرترا نتوم أنصار إثيوبيا تتصابع إعلاماتات زلوهم كلهم حيلتات مسارح خون ناي مدلاي زنباليو إذن ناي منغست إيرترا مسارح ناي زوم حيلتات ناي مخانن معبال إثيوبيا ناي معنقات انزنبالة بحبار بسلام لناي منبار تقولوت أقامي قبرو يقتصل تيموثيوس أنا ناي مريحنت بروسبيريت التحساس بأزين ديزا سحقني بتحدوغن نيرترا خنا آسو من إسي زي بالله قطبا زي بالله وحد زهزبا عقماتو حوتي بلوا بتحدوغن دما أمولو إثيوبيا نزلو تقاوم تحيلتات تقولو سوم كم زلا زاربو أبزربانا تيموثيوس تستوعلنا أنصار إثيوبيا تتصابع علاماتات نزلوهم كلهم حيلتات يزبل كلهم حيلتات أنصار منغست بروسبيريتي زنقاسقاسو حيلتات كاب سمين كساب دبوب كاب معراب كساب مبرق أشحات نفس وكف مريت إثيوبيا برد زعات تقاوم اللو نزغل حيلي إيرترا تحجزو إلكا مقعر مستيني إيرترا نمن أس زقبرها قنا أي قراج أو كومندو تيموثيوس إقرخا ماي عليكا حسبن تزاربن نتوم بايتها غوركم سدحان بوحدو أبقد من دبلوماسياتات كمزا عينت بتك زرباغن أستوعلولو أوشتي إثيوبيا يخون أوز أبزلو إثيوبيا وان زقبر تقاومون قالسن شقرات منغست بروسبيريتيز فتوروي أزوشتاو شقرات زدما بتبعات تقبيل كاوت فتحو مفتان ترايت مقدي حجون أبزقو دايزي إيد كان أب إيرترات تووت أو تقولو زغوني يخون مسرة بالكان تيموثيوس. Another factor we should take into account is what we can call the Isaias doctrine. اتقال أبقمت كنا توزلنا دكتورين إيسياس كنبلون نخيليو يغتصل تيموثيوس دكتورين ويسرة أمنت إيسياس أبتصحف السفرة وينتصورن بروهنا يكونن بتبغى تسألن لعل 3 عامات أبتكبار زو عالقن ردو خوينلو إذا دكتورين زنا إيرترا هقرا وقد سألنا تاب زي وحسنت مبتتانن زي رقعات إثيوبيا زمسراتي وزبل قمت زحزي إذا دكتورين زي نا إيرترا وحسنت بزي وحسنت إثيوبيا يرقعات زبليو يغتصل تيموثيوس أبزيا جدًا سحق تدلينا كم زعينة تقولوا لا تحساسبات سميعون يفلت انسلاز غنى إيرترا أبلاونت إثيوبيا زقبرت تعبركتو بعلو ود بشاشة إيرترا أنت زي تقولون تايم ورد الناخبل سمعوه የኤርትራ ህዝብና መንግስት የሁል ጊዜም የኢትዮጵያ ውለታ ነው ማንንም አክቲቪስት ነኝ ብሎ በተናገረው እንትን የሚበላሽ ጉዳይ አይደለም በጣም ነው እናመሰግነው የኤርትራ ህዝብና መንግስት ስላደረገው ነገር إيرترا فحبتنا إثيوبيا تدلنيرا أنت تخون كابتو ود بشاشة إيرترا وطيات الناس بلو الجزين العلي زتعم جزين برن انتقونا من قصة إيرترا كينو إثيوبيا ون بمحساب نحبارا ولا والزوباز السرح سلازغونا أمدحان إثيوبيا إجامو زبركتايو بزعات إثيوبيا ويان إليت نزقو دايز مسكرهم اليوم
ናይ ዝኾነ ይኹን ኣካል ምስክርነት ከይደለና ግን ሻዕብያን ኢትዮጵያ ክበታትና እንተዝደሊ እንታይ ማዓጎቶ ኢልካ ምስ ተሓትት እትመልሲ ፍሉጥ ከም ቀዳድ ጎልፎ ዘርዚሩ ኩዕሾ ምገበራ እንተኾነ እዞባዚ ካብ ናይ ደገ ምትእትታው ናፃ ኮይኑ ውሽጣዊ ሓድነት ዘለዎን ሃገራት ብዝምስርቶ ኺዳንዩ ክምዕብልን ሰላም ክረክብን ዝኽእል ዝብል ጽኑዕ መትከል ዘለዎ ሻዕብያ ብዙሕ ዋጋ ከፊሉሉ እዩ ሕጅግን ብዙሓት ኣካላት ነዚ ጉዳይ ጽቡቕ ገይሮም ይርድእዎ ስለ ዘለው ምስ ኤርትራ ኣብ ጽምዶ ኣትዮም ኣለው መንግስቲ ኤርትራ ናይ ሰላም ሓይሊ ምዃኑ ዓለም ከም ዝፈለጠ ባዕሉ ወዲ በሻሻ ከም ዝመስከሮ ምዝካር ከድልየካ እዩ ወዲ ድሜጤዎስ ተፈደል ቪድዮ ጎይታኻ حق ንምዝራብ መንግስቲ ኤርትራ ናይ ሰላም ሓይሊ ምዃኑ ኢትዮጵያ ጥራሕ ዘይኮነት ዓለም ፈሊጡ እዩ ዘሎ ኣብ ዝኾነ ዓለም ተኸይርካ መንግስቲ ኤርትራ ንሰላም ይሰርሕ ንልማት ይሰርሕ ዝብል እምነት እዩ ዘሎ Another underlying cause of the tension between Ethiopia and Eritrea is the anomalous and unbalanced nature of the Eritrean state. اتخالق تنكم السحاب إيرتران إثيوبيان زي لمود ميزانو زي حلون بحر هاجر إيرترايو أبو زحات هاجرات زوانزي مساريحيتاتنا هبتنا هاجرام محلاو ستان بوليتيكاون تفتاتن تراي زي كونه أبقوا تباون محبراون علاماتات يزوعل بزحات من قستات درجة من نابر هزبهم كم معايش يوم سعرو قد تباون من محياش معبالن عبيتن قدام النتات بزحات هاجراتيو من قست إيرترا جناب زمدايز أزدي فليو نيم سلون اتمنقستين نايزبو درجة من نابرو حب زقبرو فتنه يلن اتمنقستن نايزبو صبق زقوما زي كونه بعلو اتمنقست خم علامة يتوسيدو أبز اوان زبزلا إيرترا زيقاتات نتمنقستي أم زنبرو إذن ما زيقاتات أبتمرتي مويان كإلتن كم زي نطفو كم أم بيزنس كجمرو سدرابيت كمسروتو خم زي كولي زقبر يبلمو تمات إيوس نمنقستي إيرتران أكايدو انكتنتني فتن نزها لولو قديفنا حانتي كلا الحطولة إيرترا قدّا إثيوبيا ملكتانيو اندابلكا انتاي دقا قدّا إيرترا تملكي تكا حجي ولا زربا هو قعم كله تميروم زي كولو ديبلوماتيوم من إثيوبيا حمبر جلو اتيوم لازلو بزعما منقستنا نأكايدانا بعلنا لنا يوت ميتيوس نعاقا يقول منقستها أي ملكتوكو منيو كرم دقايق إيرترا وشتاو قدات إثيوبيا إيدات أطلا إلا تكسس سنحت ملحست ميتيوس ني إيرتران منقستان كمزي أم كمزي كالنيو كمزي باخ غبر اللوام كتبل موغوتو انتايو إيرترا بزن الحنا نبلو زلنا أنت تخيد مسقورة بابتا تبقى مخونتن تبقى مسوقومتن يزبل زلو ودت إميتيوس هتسانات معيدوم ما نبقدل كتعطو زدليا إيرترا بروسبيريتي بارتي نتازم محادرا زلو هاجر نحمسه كالوت كما يكونو خمزلوهم كمعد كفتن هاي انتادو يكونن حدا أجباب نعخا مسعوته كاخا نخال السب كم زجبري الكاخت معد تفتن نرأس خاب قد قوات تقبير كام موساسي إنكا بأنصارو نوشت الناتلاكا نخال السب بغمي كاب قد قوات كوت كم زغل كتمهر كتفتن كونا عيكونن مسحق رايكا يخون زغل اتوم زي سمعو خاز نبورو ديبلوماسينياتات قزام سكدو كرتميلوم سيقو مخالو تميتيوس أبزن إجرا مجدنا نقبلات بروسبيريتي بارتي حنت فيديو خجابزوكم يا وتدار مريوش ماكينة يتايال ماشينوش يتايالو إيه إنجري باند كان وباندور وباندمت يون هذا اللهم بيامتو سيكور في نبرانو بوقتو ينبرو مريوشاتشين إهين ترند اللي أوكو يجبا نبر لما يكر حق لما يقوم تقل إذ رأيكم مايكروفون حيزو أبكن متنا بسمراتو خميرن زلو زعانو ومخاين وتعدرات إثيوبيا خوينو زنزارب زلو سب إثيوبياوي نبسمرا مسمته نابوتاتون أحواتون كميكم زلهانا يوم تردي ونيرو شعبيا نمذكر تايلو نزحات أوين أما أكل أسمرا خميرو ولو لك عشتو هاريمو دما إذي إثيوبياون كالوتكم زعام السولو سبات مسرائيو كبيد حزن تعساني يسمعهم زهالو قبوتاتو من أحواتو من نذكرو نابزن زكالعو ومرحتو مكروغمو يوعلو
إذ رأيكمون كم سمو أبت أوان تحماق يتسمعون نخيد الجميع تحساس من نيرو እሺ እንባርከ ስፍቷት ተከታተልትና ናይሎም አንተ መደብና እዚ መስል ነይሩ እዚ ቪዲዮ እዚ ተተመችኩም ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ባርከ ይሳ بخالي مدواس كبرخب سسناين عهم فاميلي